سلام حبيباتي، صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا بخير. شوفوا كيما عودتكم كامل في ال solde البنات، الكمية الاخيرة اللي بقات هادو les robes caftan راهم 150 الف. الكمية الاخيرة اللي ما شرت صح راطات، فهمتوا البنات؟ هادو 150 الف robe caftan، تهبل تهبل تهبل. اللي راكم تجهزوا يعني بزاف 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 شابين هادو les robes، فيهم تانيك فيهم les couleurs شابين البنات. هذه ال sac وال basket وال pochette راهي 150 الف برك، 150 الف برك البنات، تشروهم هايلين. بقى فيها غير ال 40 40 يا البنات. اسمعوا مليح واش كاين les pointures. اني قلت هذا الغوش فيه ال 40 40 فقط البنات. كاين ناس ام يجيبوا لي les photos من برا، بعد يقول لك انت الا عندك ذا الموديل، انا عندي واش كاين، ديروا لي capture منا البنات. هادو deux pyjamas زوج ب 250 الف، يعني promotion، بقى فيهم غير 38 برك البنات. راني نعطيكم ب la taille واش كاين، فهمتوا؟ فيهم 38 برك، ما كاينش وحده اللي تجي تقول لي على عندك double XL ولا XL ولا، بقى ال M برك، بقاو فيهم ال M برك ماشي L، ال M البنات. هادو فيهم 37 فقط، 37 فقط، يديروا 200 الف، sac و basket و pochette 200 الف. هذا واش بقى، هذا بقاو في 37 فقط، راني كاتبه البنات 37 فقط، هذا واش بقى فيهم. تعيشوا البنات، راني درت لكم promotion للجديين فقط، من فضلكم من فضلكم من فضلكم. هذا الموديل تاني فيهم 7 وال huit فقط، فيهم 7 وال huit فقط. هادو تانيك البنات فيهم 7 وال huit، يديروا 200 الف البنات. راني نوريكم كل حاجة، يعني كل شيء موضح، يعني اللي تحب تكوموندي فقط اللي تبعت لي، هاو numéro تاع الفايبر، هاو numéro تاع الواتساب، تبعت لي برك. هذا فيه 37 و 38 برك البنات. اللي عجبها تبعت لي، الله يستركم الله يستركم الله يستركم، اللي عجبها تبعت لي. وعندي البنات هذوك النويزات بيهم تاع deux pièces، كاين هذو اللي منا 70,000 يديروا، وهذيك اللي la robe بال peignoir تاعها دير 90,000. البنات راهي كل حاجة promotion، كل حاجة راهي solde، فهمتوني البنات؟ كل شيء راهو solde، يعني تعيشوا تعيشوا تعيشوا. اللي راهم intéressés برك كيما هادو les modèles فيهم 37 و 38 pardon فقط، 37 و 38 راهم 200,000 بيهم بال sac وال basket و petite pochette 200,000، توصيل كامل للولايات. للطلب فايبر ولا واتساب، ديروا لي capture، بحثوا لي نبعث لكم كامل للولايات. ومرحبا بكم البنات، كيما يقول لك معرفة خير ان شاء الله، مرحبا بكم.